أنا عارف إن أنتوا مستغربين إن إحنا متجمعين، بس أنا طلبت من حسن يجمعنا. من سنين طويلة ما اتجمعناش. خير يا آدم، قول اللي جواك. الدنيا دي عجيبة. إحنا كف واحد. وعينا على الدنيا لقينا نفسنا أصحاب. الحزن قبل الفرح كان يجمعنا. كسرنا يوم ما مات ياسين الله يرحمه. الله يرحمه. من ساعتها ما بقناش زي الأول. كل واحد فينا تلاها في دنيته. بس فضل جوانا حتة باقية. إن أصحاب مهما حصل هنفضل صحاب. إحنا متجمعين النهاردة عشان أمد يدي ليدكم تساعدوني ألاقي أخوي. يحيى أخونا كلنا آدم. أنا عن نفسي هأجل الخلاف معاه لحد ما ألاقيه، وبعديها هنتحاسب. تسلم وتعيش يا حسن بالعشم. ربنا ما يجيب خلافات. وانا من يمتي كل رجالتي ومعارفي اسخرها لحد ما نوصل. بس يا ريت بعدها تعاود يا ادم من مطرح ما جيت، عشان الحياه تمشي ويفضل ما بيننا الود. شوف يا ادم، طول الوقت مشكلتي معاك انت، بس طلع اخوك بره الحسبه وانا مش هصد يدك. احنا هنساعدوك عشان تلاقي اخوك. شكرا فهيم، شكرا. يبقى نقروا الفاتحه على النيه الصافيه. اشترك الآن واحصل على 50% خصم مدى الحياة على اشتراكات بريميوم السنوية والشهرية. استخدم الكود على watch.com.